محلي ما تبلغ من العمر 78 سنة، تعيش وحيدة في هذا البيت القصديري في كريان شنيدر في الدار البيضاء من دون معيل. ملي كان الخميس وأنا كاينة في هذا الدار، ودابا كنت خدامة، ما كنتش باركة ملي كنت باقا بصحتي، كنت خدامة ونرفع لحبابي كل شيء. إيوا اليوم هاني تلحت، هاتي الشفارة من كيدخلوا ليا، درت غلعة تلفتي من هدي تلفتي، درت غلعة وهاد من كيدخلوا ليا، وبعد جمرت خوك تقيس ليا العواد وهاتجي وتخليني. مر على وفاة زوجها ما يناهز 11 سنة، ترك لها معاشا هزيلا يصل إلى 750 درهما كل 3 أشهر. مات راجلي، كون مات راجلي ما غاش نطر لي هاد الحالة بحالك. ما عنديش يا بنيتي، من اعتقني تبتش مع ديك الاخرى ندوي بيها والو، ما نصيم انا كل ما نصيم ما نصير والو، كان بات نبكي في هاد العشاء ونضل نبكي، ما كاينش اللي يدق عليا الباب. لم تتمكن محلمة من الإنجاب، إذ قامت بسربية ابنة أخيها، لكن هذه الأخيرة لم تعد تسأل عنها. ما وليش كنت مربية غادر، هي بنت خويا كنت مربيها، بنت خويا مشات لطاليا ما تأدى، ما تليت عرفتها فين كاينة، ما عندي التليفونة، ما عندي نمر دارها، ما عندي والو. بنات اختي تحولوا ديك الزيتة النمرة ديال ديورهم ما عارفهاش، لما جاوهم ما نعرف. إيوا وبحبابي ما شتش. لا مؤنس لا معيل ولا من يساعدها في قضاء حاجيات البيت. غير انا كنت هنا وكنشقى صافي، كون باقي بصحتي نمشي نمد يدي ونطلب باش نعيش، وانا ما عنديش. كثيرا ما تدخل محلمة في حالة من الخوف والبكاء نتيجة الوحدة. خايفة راني كنت كنترعد، موليت كنترعد، راني كنقفقف، كطيح الشتا من الفوق طيح عليا، تسد عليا القادس من ديك الزيه بدل لي كامل وانا نهز نخرج برا وما تتحدث. وغالبا ما يستغل بعض اللصوص تواجد محرمة لوحدها، فيعمد هؤلاء الى دخول البيت خلسة قصد السرقة. راه دخلوا عليا، ما دخلتش غير تجرع عليا الدفه في البيت من اللي بديت بغيتي وليدي، راه ما عندي ما تدي غير سير بحالك، راني ما صايب ما ناكل، انا ما عندي فلوس، ما عندي ذهب، ما عندي ما تدي غير سير بحالك. وزاد فحال ما تما ما تلاجانيش، جاو من الاول ولا جوج وهذاك هو الاخر تاعي. تخاف محلمة من أن تموت وحيدة، أملها أن تجد التعاطف من قبل عائلتها. بغيت سيدنا الطلبي وعطيني تانا فين نكون، ما عنديش من خدم عليا، ما عنديش اللي يعرفني والو. كنتي كتمنى يكون كان عندك شي بلية ولا شي وليات؟ نتمنى يكون، واني ما تمنيتش، دابا كنت غنسحب غادي غير طرا هاد الشيء، كنت غنخدم ونفرق نخدم ونفرق نخدم ونفرق تبركت بلاش.